السلام عليكم. غادي نقدم لكم ان شاء الله الوصفة ديال الدجاج اللي كتجي مشوية في الفران بالخضر، كتجي لذيذة وسهلة وسريعة كذلك. غادي ناخذ العطريه، يعني معلقه صغيرة من يعني المونطارد، غادي ندير معلقه صغيرة من الهريسه، شوية ديال الكيتشوب الا بغيتو، من معلقه حتى جوج كبار، الحرقوم، الابزار غير ربع معلقه فقط، الثومه، الملحة، الثومه يعني درت معلقه كبيره، البهارات او التوابل ديال الدجاج معلقه صغيره، اليازير شي شويه، الزعتر كذلك، والمنسمات ديال الدجاج. اليازير مهم في الوصفة مشاهدينا الكرام. كنديروا الزنجبيل وكنديروا مكعب من الزعفران شعره، كنديروا نص حمضه معصوره وربع كاس ديال الماء، ما يعادل 40 مليلتر ديال الماء. كنخلطوا هذا الخير كامل. عندي دجاجه او رجيلات ديال الدجاج اللي عندكم، les cuisses كذلك، بعد ما تغسلات وتنقات كندخل هذيك الشرموله بين اللحم والجلده. كناخذ البطاطا مقطعه وخيزو كذلك، تقدروا تستعملوا اي انواع ديال الخضار. كنحط الدجاج من الفوق وغنضيف عليه زيت الزيتون، وما تضيفوش الماء كثير لان الدجاج بركة ربع كاس غيطلق الماء ديالو. كيطيب في الفرن على 230 درجه من الاسفل للاعلى لمدة ساعة و5 دقائق. هنا غطيته بالورق وبال papier aluminium، خديتو درتو دهنتو بالزبده والهريسه، حمرته في الفران، رجعته غير من الفوق تشوى دغيا من الفوق تحمر، وبالصحه والراحه.